مرحبا بمول الكاسكيطه. صافا لاباس عليك مول بارك الكاسكيطه؟ الله فيك في هشام، الله يطول لي في عمرك. مرحبا بك مول الكاسكيطه. ولكن اليوم معنا السي محمد السكاكي. دونك هذا هو لو نون ديال مول الكاسكيطه. هذا هو لا بيرسون اللي مخبيه تحت من البيرسوناج ياك سي صح؟ اللي مخزونه تحت من القبعه الحمراء. مرحبا بالسي محمد. الله يطول عمرك. مول الكاسكيطه حتى هو بكم بجوج. مرحبا بكم. شكرا. مول الكاسكيطه كاملين بيان سور كنعرفوك. غادي نرجعوا شي شويه على الباركور ديالك، كيفاش بديتي في هاد لافونتور اي اوسي. دونك ما جيتيش بوحدك، دونك جيتي مع حسين اللي غادي نتكلموا معاه حتى هو توتالور على واحد لوتر سوجي واللي سميتو بيان سور دومينيك. Dominique, comment vas-tu? Bonsoir. Bonsoir. Merci d'être avec nous, Dominique. Je vous remercie pour l'invitation. Dominique Richard, c'est comme ça qu'il s'appelle. En tout cas, marhaba, c'est comme ça qu'on dit chez nous. Donc ça, j'imagine que tu dois connaître déjà. Marhaba. Non, pas du tout. Merci d'être avec nous, Dominique. Et bien sûr, comme on l'a annoncé, un autre invité, voilà, donc un jeune, Knassi d'origine, Aïch Belgica depuis l'âge de 13 ans. Il a décidé de se lancer dans la musique professionnellement. Et on reçoit ce soir, c'est Hicham Mansour. Ça va, Hicham, labas alik? Ça va, alhamdoulilah. مرحبا بك معنا هشام. ربي يخليك. كي دايره الدنيا في بلجيكا؟ كي خليتيها وقتاش انت دخلتي بعدا من بلجيكا؟ مزيان، عاد هذه واحد السيمانه. عاد واحد لا سيمين. ان توكا مرحبا بك معنا هشام منصور اللي غنتعرفوا عليك حتى نتايا. وواحد التحيه واحد الكوكو لي بارون ديالك باسكو كيتصنتوا علينا حتى هما ياك. شكرا هشام. تنسلم على الوالده ديالي كتسمعني دابا. فوالا دونك الوالده راه كتسمع. فوالا الوالده كتسمع باسكو حتى هما دخلوا معاك، دخلتوا جميع من بلجيكا. واحد شحال تجلسوا في المغرب؟ شي 15 يوم ولا شي حاجه؟ جيت سيمين اونكور. اون سيمين وعاوتاني اون روبار اون بلجيك. ان توكا غادي نتعرفوا عليك حتى نتايا ونسمعوا الاغنيه ديالك دونك اللي جبتينا. دونك اول سينجل ديالك. اول سينجل. دونك اول سينجل اللي سميتيه كوميم غريب براني. فوالا باسكو هشام عنده مع لا شونسون ماروكان، مع الطرب، مع لوريونتال اوسي. عندي مع الطرب اورينتال المغربي. فوالا وهادشي راه كان فيه مبلي من صغرو مسكين هشام. ما نديرو ليه مسكين ما واش غندير؟ ديريز الموسيقى ما عندوش ليه الدواء tout simplement. الدواء هو يغني، الدواء هو يصوب un single. Il a décidé de se lancer donc sérieusement في la carrière de chanteur. هادشي كمان نرجعوا ليه. مي on va tout de suite démarrer avec Casquette Man. انا اليوم اسمي كاسكيت مان باسكو فوالا دونك سي لو سوبرمان ديال موالين الكاسكيطات. كاسكيت مان. كاسكيت مان بغيت نعرفوا كوميم لو ديبي باسكو كاملين كنعرفوا لو ديبي ديال هاد لافونتور ديالك في انترنت ولي فيديو ماشي انت اللي كنتي باغيها. انا اول بعدا ما بغيت نبدا في الانترنت ولا درت فيديو. انا كنت انسان عادي بحالي بحال كاع الناس، مريح مقر. حتى طلونس واحد الفيديو ديال واحد الدريه ياك. جا عندي الدري صاحبي قال لي فوالا واحد الدريه دارت فيديو في الانترنت راه كتكلاشوا المسائل. ولكن جاوبتها بواحد السذاجه، طريقه بديهيه، ماشي زعما جاوبت على اساس انني كنعرف الانترنت والدومين. لا، انا قلت غير هذاك الميساج راه غادي يمشي لها هي وغادا تسمع. اتاري فاش كنلوح انا الفيديو في الانترنت الغد لي كنلقى راسي انا معلق انا في الاول. ايش هادشي؟ قال لك اودي راه كاع لي باج فيسبوك هزوه بارطاجوه. وانا ديك الساعه انا عندي فيسبوك ولكن ما كنعرفش القضيه ديال البارطاج كيهزوا المسائل. وجاتني غريبه. وسيرتو القضيه ديال مول الكاسكيطه ماشي انا سميتها راسي، بنادم اللي كيتفرج فيا حيت ما كانش عندك السميه، ما كيعرفونيش شكون هذاك السيد. هذاك السيد داير كاسكيطه حمراء اللي كيدير الكاسكيطه مول الكاسكيطه. والكاسكيطه هي ما عمرك ما كتبدلها. لا جام. وقع لي بحال هذاك كتصبنا بعدا مره اخترا. والمشكله ما لقيتش بحال وما فيهاش شي ماركه غادي نقلب عليها باش ندير الضمور. شنو كنقول مع هذه الكاسكيطه واش كيصبنا ولا ما كيصبناش؟ لا مره ضروري. بانت لي نقيقيه دابا لا فيغيتي. لا ضروري. دونك هكا بدات لافونتور عندك نتايا. صاحبك بوسط على فيديو ديالك عجبت الناس. شنو طون افي اللي عجب الناس؟ انا جات بالي ديك السذاجه والطريقه العروبيه. دابا بنادم اش كيتبع هذاك السير القديم، هذيك الهضره اللي تفقدات فينا حنا. حيت انا شي كلمات كنا نقولوهم في الصغور ولا كنا نسمعوهم اون فوا طاحوا لنا في بالنا كنقولوا لا صح القضيه كنا كنسمعوها كنا كنهضروا بها. بنادم عجبو هذاك الستيل. حيت كون ما عجبش بنادم هذاك الستيل ما تلقاش مول الكاسكيطه وصلت لهاد الشعبويه هذه. ولكن الكثير اللي ما كيعرفونيش كيقولوا بصح هذاك مول الكاسكيطه اللي كيريح في السيفير راه بصح عنده 2 دراهم وكيجي وما عارف وكيشد الويب كام وكيبقى يسجل دا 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 وكيتسطى علينا كيبدا بهذيك الطريقه العربيه. كنقول لا انا وغنجبد واحد المقاربه بيني وبين سي حسن الفات اللي كنمرر التحيه من هذا المنبر. الا شي السي اللي كان خدا الاخراني ديال السلسله ديال الكوبل اللي خدات نجاح كبير في المغرب وسلاميطو بي والسداجه بنادم كامل تبعو هذيك الطريقه مفهومه، يفهمك الشمالي يفهمك الصحراوي كتهضر مع كل شيء ميساج
بحال جالس في راس الدرب ولا جالس شي قهوه ولا مع العائله كنتحتو كذا كذا من هنا القجمه. غير حنا كنحاولوا نمروا شي ميساجات خلال طريقه الهضره ديالنا. جوستومون الاهداف ولي زوبجيكتيف باسكو لي فيديو ديالك واخا انت كما قلتي كتلعب داك البيرسوناج تيهضر بالعروبيه بحال ما كيفهم والو ولا هذا مي كوميم ديغيير كاينين كيلكو بوتي ميساج اللي غادي نتكلموا عليهم توتالور. مي جوستومون ليلى عزيزي لا رياليزاتريس دونك مشات على رونكونتر على دي جون دي موان جون في الشارع. واش كتعرفوا مول الكاسكيطه كيعجبكم ما كيعجبكمش؟ نسمعوا لي ريبونس ديالهم. مول الكاسكيطه مزيان شي كلاشي بنادم تيهضر مزيان بخير زعما كيعجبنا بالهضره ديالو زعما هذوك اللي معيقين في هذا تيهضر عليهم مزيان. المهم تيقول داكشي اللي كاين وصافي. مول الكاسكيطه كيبان لي زعما سور انترنيت مي جي جامي سي دوفرير اون فيديو من لي فيديو ديالو. نو بلوس انا ما كنعرف عليه ولا عمري ما شفت ديجا عمري ما شفت فيديو. ويلي شكون اللي ما كيعرفوش الكاسكيطه ما عندها ما يدار لوجيكمون كلشي عنده ديك الهضره كلشي كيفكر هكا كلشي عارف داكشي ماشي شي حاجه جديده كيجبدها لينا كنشوفوها كنقولوا واو فوالا راه دار شي حاجه. حتى حنا نديروا دي فيديو نبقاو نبوستو في يوتيوب ونعايروا. مول الكاسكيطه تيجيني في شكل شويه عقليته شويه ولكن تيعجبني في السينه عجبني فيها تنقول ليه برافو عليك وكمل في المسيره ديالك. مول الكاسكيطه تنشجعك على هذه المبادره اللي درتي حيت جبتي لنا راجل السينه وانت راك مزيان وكونتيني في المسيره ديالك. مول الكاسكيط كيجيني المهم كيكلاجي كيحاول يبان على حساب لي زوتر كيجبر دي سوجي علاش يهضر. وانا تجيني اون بيرسون اللي عارفه شنو تتقول حيت شفتو انا في واحد ليميسيون اللي تدوز اللي كدار في طنجه هذيك جينيراسيون نيوز هضر بعقله على ليدوكاسيون على السيستيم ايدوكاتيف يعني تيهضر مزيان ابارتا تيعجبني شنو تيدير حيت هذا تيجيني لي كرياتيف يفي لي فور باش يوصل لنا ميساج دوني تيقول شي كلام اللي في الواقع فهمتي ماشي شي حاجه اللي تيجيبها من راسو داكشي اللي كاين في المجتمع تيحطو الصراحه حنا الواقع اللي تنعيشوه تنشوفوه في كاسكيطه تيحطنا شي بهاد اللغه شي نويطات كاينين في المجتمع المغربي. سي محمد السكاكي مول الكاسكيطه سمعتي هذا الشيء شنو بان لك في هادشي اللي سمعتي؟ واخويا فين اللي كيفرح وفين اللي كيقرح. انا جيت سكر ديك الدريه اللي قالت لك لا راه ما عنده ما يدار والله الا قيدتها ما مزيان عليك حتى هي اللي عقلتي عليها. ايوا ما عنده ما يدار فوالا ما عنده ما يدار غير كيبقى يبوستي في لي فيديو. انا بدا نقول لك واحد الميساج باش يعرفوا مول الكاسكيطه راه ديجا مستخدم في واحد الشركه خاصه يعني بلا ما نذكروا الاسم ديالها ولا شي حاجه وخدامه الحمد لله. وهذا هو بالنسبه اسمح لي الناس ديال الانترنت الناس ديال الفيسبوك جوستومون هذا هو الميساج اللي بغيت انا نوصل لهم. حنا اليوم كيقول لك حيت كاينين الناس اللي تيقول لك علاش عرضتي على مول الكاسكيطه. حنا جوستومون بغينا نعرفوا شكون هو هذا مول الكاسكيطه هذا دونك غير باش نكونوا فوالا دونك كلير مع الناس. حنا بغينا نعرفوا شكون هو السي محمد السكاكي. السي محمد السكاكي دونك ماشي هو ذاك الانسان اللي كيبان في اليوتيوب بالعنفواني وجالس وغير ما هذا. دونك او كونترير انت كيف ما كنتي كتقول دابا وسمح لي قطعتك انت خدام في شركه دونك هي مستخدم اطار الحمد لله متزوج رب الاسره. البنيه عندي ملاك عندها 5 سنين الله يخليها لك اللهم امين. مادام مازال حمله كنتسناو المولود الثاني. حتى انا عندي اسره بحال الاسره المغربيه بون سي نورمال عادي. غير هادشي اللي كنديرو بحال غنقولوا ديما غنسميها موهبه فطره حيت انا اصلا قبل فاش كنت كنريح مع الدراري في الدار كنبداو جا بدا الهضره كنبداو نضحكوا يقول لي لا انت راه خصك دير شي نهار خصك تمشي تفازا خصك دير كنقول لهم ودي هادشي يبقى بيناتنا. ولكن نهار تعطات الفرصه في هذاك لو موند فيرتويال اللي هو الانترنت اللي هو ولا كل شيء اي هوايه اي حاجه كيبغي يديرها فيه كيلوحها فيه. فدونك انا وليت درت كما كيقول لك دير راسك من الروس وقول لي قطع الروس بحال ماشي انا هو الاول ولا الاخر اللي كنلوح الفيديوهات في اليوتيوب. دونك انا ملي لحتهم ومن ضمن هذوك المئات ولا 10,000 وتهزيت انا ودرت بلاصتي وسطهم اذا وكاينه شي حاجه اكزاكتومون ما يمكنش غنقول شي حاجه انايا عيبه وبنادم يتصنت لك. وكما سمعتي يا سي شاب قبل ما ندخل عندك هنايا البلاطو راه شي عائلات كيعيطوا ليا بالاباء والامهات اللي كيعيطوا يتصلوا. عيطت واحد السيد وكنت قبل ما نشدوا لونطين عيط واحد السيد هضر معاك في التليفون وقال لك بلاتي الوالده ديالي بغات تهضر معاك. وهي راه قالت لك الحاجه راه غيكون كنتصنت واحد الحاجه كنقول لها بالفاس قالت له الله يرضي عليك وكتشجعك حتى هي. دونك حتى الامهات كاين اللي كيعجبهم هذاك الشيء ديالك سي نورمال. كاين الحوايج اللي غيعجبوا شي وشي لا دونك هذا هو البيرسوناج. اي حاجه ما سليماش من انتقاد كيما درتيها سوا درتيها خايبه ولا سوا درتيها زوينه. واللي كيقول مثلا على المول الكاسكيطه لا راه حيت ما عندهم يدير شي حاجه حيت نورمالمون شفت شي واحد خاصني نتبعو من لاباز واش كامل هو بحال هاك واش فايت لي دار شي حاجه حيت ما غاديش انا غير فيديوهات اللي كنكراش فيهم عباد الله لا
درنا فيديوهات خرجنا في الشارع، الناس فقراء المتخلى عنهم، درنا حمله ديال توزيع القران، ناقشنا مواضيع بزاف ديال الحوايج. غير بارفوا فاش كتهرس هذاك الروتين، حنا الناس كيدخل الانترنت باش يضحك باش يتصنت، ماشي غادي تعطي مثلا انت محاضره فيها 40 دقيقه ولا 50 دقيقه. كاينين الناس مكلفين بهذاك الشيء، وكاينين الناس اللي كيبغيو يسمعوا لهم كيدخلوا خصيصا ليهم. اما ملي كيدخل الانترنت كيبغي يشوف يضحك ينشط. وسيرتو بحال كندير انا كناناليزي لاكسيولي الانترنت بحال الشوالي مثلا، اي حاجه في الانترنت مول كاسكيطه خاصو يدوي عليها بهذيك الطريقه العروبيه ديالو. وهاد ديجا القضيه حاولت نبدل الستيل ديالي، ملي بنادم قال لك اودي لا حنا النهار الاول عرفناك في السيبر هذيك الكاسكيطه وكدوي بالعروبيه بغيناك تبقى بحال هكاك. درتي واحد الفيديو اللي ما خدمش دو تو، درنا مولف كيكون عندك 300,000 فو، درتي شي وحده معقوله شحال كان 5000 4000 والله ما فاتت بالله ودي اخي هشام، وباقا دابا في لاشين نوريها لهم. سا مارش با، ما بغيناها قال لك بغينا مول كاسكيطه. فوالا ما ولفناكش انت هذاك الشيء. كاينين الناس هما اللي ديالهم عندهم متتبعين، انت ما ديالكش هذاك الستيل. تعرفناك في السيبر خصك تبقى في السيبر بكاميرا وكل شيء. واحد النهار درت انا غير زعما فيديو بروفيسيونيل كاميرا والمسائل، لي كومونتير كاملين من اجل زيد كحلتيها مول الكاسكيطه دخلتي الفلوس ودي الله يهديك كاميرا 5 دي طالبينها من عند الدري ولا كيصور فينا بالطليب وبالرغيب وقلنا لي ودي هذا الجهل خليونا في السير نفخ لك الراس مول الكاسكيطه، الكاسكيطه تزيرات عليك قلت لهم نحيدوها كاع. ان توكا مرحبا بك معنا سي محمد الزكاكي، سي لوي كون ريسوا كي دير لو بيرسوناج بيان سور دو مول الكاسكيطه. معنا اوسي دومينيك ريشار. دونك ça va Dominique? Ça va. Impeccable. Ça va. Il comprend rien, Dominique, à ce qu'on raconte. Mais on va te traduire tout ça le temps du petit morceau qu'on va écouter. Encore une fois, je rappelle que nous sommes toujours en compagnie de Hicham Mansour. Hicham Mansour, que tu t'arrives à la moule casquette. في بلجيكا كنتي كتشوف لي فيديو ديالو. ايوا داك الشيء هو راه هذا هو لا لا جوستومون غنرجعوا لهشام منصور. اي اون فا ايكوتي واحد مورسو كيعجبك مول الكاسكيطه سعد المجرد. bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Inti. Ou dire 9h. Voilà, 21h. Il est 9h du soir, en fait. 9h PM à l'américaine. En tout cas, 21h30 à l'écoute de chez l'Inter. Marhaba bikoum maana. Toujours avec Si Mohamed, bien sûr, Moul Kasketa. Toujours avec Dominique, Richard et bien sûr, c'est Hicham Mansour. Ça va, Hicham, la baisse avec? Ça va, alhamdoulilah. Alors, نرجع شي شويه من Moul Kasketa. Moul Kasketa ما عمرك ما غنيتي ولا شي حاجه؟ كنت كندير الدقه المراكشيه. كنت كدير الدقه المراكشيه؟ سطاتي كيدير الدقه المراكشيه. كيفاش القضيه من الدقه المراكشيه؟ الدقه المراكشيه فهمتي، وكنلعب الايقاع عندي مع زعما مزيان. واش انا هذاك الشيء عرفت خويا انت اي مشى اخي ديالي فرونشمون. وكاو انت اخي بلجيكا خصك شي حاجه الدقه المراكشيه اخي هشام ولا هذا عيط ديريكتومون سي محمد السكاكي 0.6 هي هذيك هشام منصور. حتى انت غادي نتعرفوا عليك شي شويه باسكو انت كيف ما قلنا قبيله مشيتي لبلجيكا مع لي بارون ديالك باش كان عندك 13 عام. الغنى يعني انت من صغرك كنت كتغني شحال كنت عندك 9 سنين 10 سنين؟ بديت نغني يعني ملي كان عندي لاج يعني 9 سنين 10 سنين هكاك بديت نغني في. شنو كنتي كتغني؟ باش بديت نغني كنت نغني غير داكشي مغربي. اول اغنيه كنت غنيتها كانت ديال الطراب ديال ام كلثوم. بديتي صعيبه وغنيتها كنت صغير وغنيتها كنت غنيتها في واحد الحفله مدرسيه. سمعني واحد الاستاذ ديالي ديال القانون اللي كنوجه له من هذه التحيه من هذا المنبر في مكناس الاستاذ ديال آلة القانون مولاي ادريس الوزاني، وقال لي تبارك الله عليك عندك صوت خصك تخدمه مزيان. من تما بديت نغني. هو اللي شجعك اون فيت، هو اللي شجعك قال لك عندك حلق زوين. من بعد ما عمرك ما خديتي دي كور دو شون ولا شي حاجه؟ لا ما خديتش داكشي ما عطالك من عند الله. الموهبه من عند الله. ما جات من عند الله. مي جوستومون باسكو نتايا ملي كان عندك 10 تغني غنيتي ديفون البوبليك، من بعد مشيتي لبلجيكا مع لي بارون ديالك. واش ملي مشيتي لبلجيكا باسكو يافي القرايه ديالك اوسي مي درتي كونسيرفاتوار اوسي في بلجيكا؟ كونسيرفاتوار درت الكونسيرفاتوار قريت 5 سنين ديال السولفيج قريته في بروكسل. كونسيرفاتوار ديال بروكسل قريت 5 سنين ديال او ميم طون كنت نقرا يعني وكندير شويه ديال السهرات تمايا. بديت بسهرات مدرسيه، بديت بمهرجانات شويه ديال في بروكسل. من بعد طورات بديت ندير خارج بروكسل، بديت ندير في فرنسا في امستردام. زعمتي شويه بس غادي ولا كنزعم تخرج على بروكسل صافي دابا رجلي كيخرجوا دابا صافي بديت نقول يعني درتها وكانت يعني
من ثم بدات الانطلاقات ديال هشام منصور يفو ولا بدا من نذكروا بحال كيف ما هضرنا قبيل على سي محمد السكاكي اللي كيلعب البيرسوناج ديال مول الكاسكيطه. بحال دابا كان اون غوسوا هشام منصور سي كيلكان بون اللي بون خدا القرار باش يمشي في الموسيقى، سجل ان سينجل اللي غادي نسمعوا عليه تو الور، مي كيدير دي زيتود دو ميديسين. il fait des études de médecine كيف ما كنا كنهضروا قبيله. انت tu en 3e année donc مازال bien sûr le parcours طويل شي شويه، ما نحكوش على الدبره ما تفكرنيش mais ça c'est très important, c'est-à-dire الموسيقى pour toi c'est une passion avant tout. c'est une passion. هذا هو علاش تعطلتي شي شويه. تعطلت شويه لحقاش الوالدين كانوا تيقولوا لي القرايه هي الاولى، ils ont raison. يعني قالوا لي مول الكاسكيطه بيان سور القرايه هي الاولى، ça c'est sûr. القرايه كتعاون. دابا داكشي كيبقى غير من الكماليات، الفرق بين الاولويات والكماليات. هو دابا خدام تبارك الله كما كتشوف كيقرا على الميديسين، راه ماشي سهله بصح. وقليل فاش كتلقى دابا شي واحد طبيب وكيغني. انا كنعرفوا الطبيب الجزائر اش قرب يغني مي طبيب وكيغني يعني شي حاجه يعني الهوايه ديالو دونك لا باسيون ديالو. كاين اللي كيعجب انت كيدير الرياضه ولا يعني سبور دير شي حاجه دير الموسيقى. فوالا دير الموسيقى سي سا. دونك لي بارون ديالك ديجا كانوا كيقولوا لك ودي خاصك تكونسونطرا شويه على القرايه هي الاولى. كانت تيقولوا لي ديما القرايه اكثر. الوالده كتقول لي القرايه يعني هي اللي كانت تشجعني القرايه. قالت لي كمل القرايه ديالك ومن بعد لا باسيون ديالك ديرها او ميم طون ديرها مع سميتو، ولكن لو بليز امبورطون هو القرايه ديالك. كيعجبهم الحال ملي كتغني؟ كيعجبهم بزاف. الوالد كان تيقول لي غني داكشي ديال امدح وغني في الاول كان شويه ولكن دابا قال لي مزيان يسمع السينجل ديالي قال لي مزيان. والوالده شنو كيعجبها تغني؟ الوالده كانت يعجبها الطرب كثر الطرب. وإلا بسلت عليك وقلت لك شنو يمكن لك تعطينا كوم سا اون كابيلا، واخا جو سي كو voilà ندير لي شارب وهذا وباين عليه دونك مي جوست بور دوني ان بتي بو ان ابيرسو لي اوديتور ديالنا شي لانتر. وهذا نيت لو بوت باش نتعرفوا عليك ونتعرفوا على لي كاباسيتي ديالك. غنخليو شويه سسبانس بزاف ما سمعوش لو سينجل ديالك بيسكو معنا هشام منصور دونك اون بروفيتي اللي بغيتي او فيلينغ شي حاجه اللي انت مرتاح فيها. ونيكوت هشام منصور. ما لقيتش أطيب من قلبك، ما لقيتش أرحم من حبك، كل القلوب قاسية عليا. كنت مضيع راسي بصح، كنت مضيع حياتي. واش هذا هو جوستومون لو سونتيمون والاحساس اللي جا لسي محمد السكاكي من بعد ما دار لو بيرسوناج ديال مول الكاسكيطه؟ كنت كتقول ضيعت الوقت. زعما ضيعت الوقت من قبل ولا دابا كنضيع الوقت؟ لا من قبل. كان يمكن كتقول كان يمكن لي نديرها من قبل. كان يمكن لي نديرها من قبل، وهذيك الساعه ما كانش معطياني الفرصه. يعني بنادم باقي ما عارفش. حنا كان الهم ديالنا الوحيد هو كيفاش توصل للاعلام. خصك دير شي حاجه باش شي برنامج كوميدي شي فقره. ما كانش هذيك الساعه. ملي ولا الانترنت وكل شيء ولا ملتجئ ليه، كما قلت لك حاولنا نجربوا، ما لقينا الحمد لله ديك الموهبه وتبعنا بنادم قلنا فوالا. المهم هاد الايام اللي حنا فيها نستنى داك الشيء اللي ضعنا فيه والمسائل، حيت هذا كانت الهوايه ديالنا اصلا. ديجا كنت كندير المسرح كيما السيد ديالنا الدكتور ديالنا عزيز والله. انا كنزير المسرح، كنمثل، كنقلد اصوات، بزاف ديال الحوايج. دونك ملي ديك الموهبه انايا كبرت والمسائل قلت ودي صافي ما جابش الله حيد، خليت انا بحال هكا. نسيتي داك الموهبه ديال المسرح وديال فوالا التقنيه شويه. ما دخلت العالم ديال الانترنت شويه تعاود تحيا فيه. دابا الانترنت هو العالم ديالي. فعاود ما كتلقى واحد لا كيمشي يدوز العشيه ديالو يا في لي دوسكوتيك ولا كيمشي لشي قنت. لا، انا ملي كنريح في الدار كنسالي الخدمه ديالي، كنريح مع وليداتي. الانترنت الا ما شفتش الانترنت في النهار ولا شي حاجه راسي كيضرني. ملي كتقول انترنت كتقول كل شيء ولا فيسبوك يوتيوب؟ كنقول كل شيء، مي كنانسيستي على الفيسبوك واليوتيوب، حيت هما بحال قلتي ديك النافذه ديالي اللي كتوريني العالم الاخر اش فيه. وواحد وصلت لواحد الدرجه يعني دابا في هاد الفيديوهات اللي ولا دابا كيرسل ليا يعني دي زيميل، كيصيفط لي ميساجات عندي في البواط، كيقول لك اودي بغيناك تهضر لينا على هذا الموضوع، بغيناك تجي عندنا تطرق لينا لهذا الموضوع، بغيناك تدوي لنا على هذه. يعني انت بنادم ولا عاطيك واحد الاهتمام، كيقول لك بان ودي حنا داك الصوت ديالنا اللي ما مسموعش تقدر انت توصلوا لشي ناس اللي غادي يسمعوه. ها هي ولات النوبه الاولى راه غير هوايه، ولا الثانيه مسؤوليه، ولا البيبليك اللي كيتفرج عليك هو اللي كيفرج عليك اش كدير. الا قال لك خايب، الا قال لك خايبه راه خايبه، قال لك زوينه راه زوينه. ولا دابا
هما اللي تيقترحوا عليك فوالا كيجيريو يقول لا هذه راه مزيانه وهذه وانا كنسمع منهم. يعني جميع الناس اللي كيتبعوا الصفحه ديال مول كاسكيطه كنسمع منهم واحد بواحد اي راي. هذا الراي اللي يعني النقد البناء ماشي هذوك لي كومونتير اللي كنعرفوا حنايا سيغ فيسبوك. جوستومون انا قبيله غير ملي درت لو بوست ديال بان راه اون غوسوا مول كاسكيطه توالور وانت راك شفتي لا باج ديالي وشفتك حتى نتايا تا بارتيسيبي شي شويه في لي كومونتير. كاين شي 80 كومونتير وقيلا بون فيهم كاين اللي تيقول لك وي علاش لا نتعرفوا على شكون هو لو بيرسوناج اللي شكون هو بلوتو لا بيرسون اللي مخبيه تحت من البيرسوناج ديال مول كاسكيطه. شي وحدين كاريمون قال لك علاش فين وصلتوا واش ما لقيتوا على ما نتعرضوا هذا الشيء اللي بقى شنو هذا الشيء هذا شنو هاد الناس يمكن لك تقول لهم. لا خويا هشام دابا واحد القضيه غير نقولها لهم. كما قلت لك واحد السيد سي محمد جابر باغ اكزومبل الا كان كيسمعنا كتب ليا نيمبورت كوا à ce point tu n'as pas trouvé de sujet الفشل كله فوالا دونك شنو غتقول لهذا السيد؟ المهم سي محمد اللي قال هذا الكومونتير اول حاجه غنحتارموا عليها نقول له ودي ايه حيت ما عارفش ولكن حيت ما عارفش ما تحاولش يعني تتمس بهذيك التعليق اللي درتي شي ناس اخرين. انا كما قلت لكم ما كانش هذا مول كاسكيطه يعني كيقول شي حاجه ولا عنده مستوى تعليمي ناقص راه ما غيعيطوش ليا انايا لي ميديا ما غنخرجش في جرائد الا بغى سميتهم من زيد نقولهم لهم يعني صحفيين كيتصلوا بيا وجرائد الكبيره في المغرب وكيقول لك اش كاين اسئله جواب سؤال جواب وكيكتبوا لي الارتيكل وزوج خطرات يعني سيغ ميديا وفي مواضيع اللي حساسه ماشي شي مواضيع ديال الانترنت لا علاقه بالشخصيه ديال مول كاسكيطه. دزتي مع اسامه بن جلون باغ اكزومبل في جينيراسيون نيوز هضرتي على ليديكاسيون. شنو الاحساس ديال سي محمد السكاكي ملي اون شين بحال ميدي ان تتصل به باش مول كاسكيطه يجي يهضر على الموضوع ليدوكاسيون؟ هو من طبيعه الحال اي واحد كذب لك يقول لك ما كيفرحش اش غادي يبان في التلفازه هذه حاجه طبيعيه كتفرح كيجيوك شويه ديال الضحك مخلوع ملي كتدخل في صلب الحوار صافي كتنسى راسك كتناقش شي حاجه جاده. واش حسيتي براسك ولات عندك واحد لو بوا ولات عندك واحد من طبيعه الحال حيت مادام مثلا كتوصل هذا هو الراي ديال مول كاسكيطه على ليدوكاسيون من طبيعه الحال حيت كان هذيك الساعه عندنا حنا المواضيع حنا اللي نختاروها كانت عندنا الحريه كل واحد اختار. انا هذيك الساعه ايامات كانت نايضه درجه على البكالوريا ناقشت الموضوع ديال البكالوريا علاش كيفاش حتى الاخر عاد كتنوض عليه الاعلام واحد الدرجه علاش ما كتنوضش من الاول وعطينا مقترحات حنا ديالنا عطينا ارقام عطينا بزاف ديال الحوايج وبنادم بزاف تبعنا وعيطوا لنا قال لك ودي فوالا علاش ما كدوش بحال هكا في الفيديوهات ديالك على بعد عرفنا الشخصيه ديالك تما ودير انا مول كاسكيطه الشخصيه ديالو هي بحال هكا اي تقدر تكون في هذيك اللهجه ديالي واحد الطريقه اللي هي شويه حرشه ولا عروبيه بحكم انني ولد الشاويه والرضا واي واحد مثلا ولد الشاويه الطريقه ديال الهضره ديالو بحال هكا هي هذيك الا طلعنا حنا لطنجه جوا ما غنقول لهم واش كتلويو في هضرتكم كتقولوا انتينا العائله هبطنا للصحراء كذلك ومثال الشلوح كذلك ومثال يعني كل منطقه عندنا طريقه خاصه ديال الهضره حنا راه غنبغي نتصنعها ولا شي حاجه صباغتك فوالا تو سامبلومون فوالا مي با غنبغي نتصنعها ولا شي حاجه راه مول كاسكيطه راه بحال هكا راه كيهضر ليسونسيال غير شوف ناقشوا الافكار ما ناقشوش الانسان كشخص ولا كطريقه ديال الهضره ديالو لا ناقشوا كفكره نقول له مرحبا على راسي وعينيا. شنو عندك مع لي فام اون جينيرال مع العيالات علاش اشاك فوا انا اليوم 8 ديال لي فام هضرت معاهم على 10 تيقولوا لي مالو معانا تيهضر علينا بواحد الطريقه انا ما عنديش معاه نقول لك علاش كيضحك نقول لك علاش لا الطريقه بصح كاينه حيت دابا الفيديوهات اللي داروا الاولى كما قلت لك كانت سبب دريه ياك وحنا عندنا هنايا في العقليه المغربيه يعني الدريه ملي كدير شي فيديو كتلوحو في الانترنت انتردي عليها ميم با واخا تكون تناقش اي موضوع كما كان والله العظيم كتلوح كتناقش شي حاجه الكلمه الاولى ديك الساعه اللي كانت شائعه في الفيسبوك يكتبوا عليها مستاشا كتفعل واخا تناقش واخا تجيب مواضيع انا كنوض كناتاكي هي بصح بليبار اللي درت عليهم يعني الفيديوهات ديالو تشرت دريات ولكن دريات اللي ماشي ناقشوا مواضيع دريات اللي كيقولوا شي حاجه لا علاقه شي مواضيع خارجه على الاراده شي هضره ما كتسمعش هذوك هما نتناقشهم اما شي انسان ولا شي وحده كتبان ليا كتناقش موضوع كنخليها علاش غادي ناتاكيها انايا دونك الدريات خداو هذيك النقطه عليا لا حق راه مول كاسكيطه راه هاد الدريات كونتر دريات وانا دابا راني مزوج مراه والوالده عندي مراه ووالد بنيه دونك الا كنت انا كونتر الدريات خصني نكون كونتر مول كاسكيطه ابو البنات انا دابا صلوت عليا الله البنيات انا
Et finalement, donc, non, parce que c'est vrai, la réaction a dit, il et c'est ce qui m'a frappé. وقلت غادي نسول سي محمد السكاكي على هذا الفينومين هذا. لا علاش دونك عرفنا لك واحد النظره من الاول. حيت في الاول فاش كنوض اتاكي ولا كما كيسموا باللغه الهنديه كنكلاشي الدريات كيقولوا فوالا هذا راه ضد هي لا هي عادي. انا كنناقش غير لاكشواليتي اللي كاينه في الانترنت، ما يمكنش غنلقى مرا غادا في الزنقه ونقول لها تعالي نبدا نعير فيها. بالعكس جوستومون في الزنقه في الحومه في الكارتي الناس اللي كيعرفوك ولا كيشوفوك بواحد النظره واحده اخرى. من واحد الناحيه نقول لك بحكم انا يعني مول كاسكيطه ماشي غنقول لكم انا عندي فيلا جايب هامر عندي هليكوبتر كتحطني. انا انسان عائله بسيطه ساكن في حي شعبي، والطريقه اللي بقات ديالي كما كنتعامل صحابي النوبه الاولى هي اللي باقا دابا، هي اللي كنتعامل مع الناس في الزنقه عادي. اي شويه كيضحكوا معايا الدراري مول كاسكيطه شفنا الفيديو ديالك مي هما مدين عليا شي قلت لهم انا واخا مول كاسكيطه يبان في الام بي سي اكشن راه غنجي نبقى رايح معكم في راس الدرب عادي ما عنديش المشكل، حيت انا تولدت هنا وبقيت هنا وان شاء الله الرحمن الرحيم كمل الله العمر غادي نموت هنا. ما كانش غادي نتبدل، غادي تزاد عليا حيت لقينا الشهره. حيت الواحد كيتبدل من خلال الشهره كيتبدل بلا ما تبغي. انا قلت لك من واحد الناحيه علاش؟ حيت كتولي محكوم، كيولي بنادم كلشي متبعك غادي، كلشي كيشوفك وسيرتو الا ما كيعرفكش كتولي غادي وحاضي جنابك. لا انا في الاول كنت كنتسخر بالصنداله ديال ميكا، لا بغيتي تخرج الزنقه ضرب لك الصبر ديالها وريجي كتخرج كتلبس مزيان. خصني يصوروك بالصنداله ويديروها في فيسبوك. عادي انا جمونفو عليها يصوروا ولا بغاو يصوروا، غير قلت لك بعض الخطرات بعض الحيتيات وليتي كديرها شي شويه في دي ديتاي تم غادي. حيت بنادم اللي كيشوفك كيما حنا كناخذوا واحد النظره خاطئه في الاعلام وفي التلفازه، السيد راه وصل راه الفلوس راه هي. بالعكس لا، يعني حتى المجتمع هو اللي كيفرضها عليك، ماشي حيت معروف راك وصلتي وماشي حيت معروف راه ولا عندك الفلوس. لا عادي، راه النبي عليه الصلاه والسلام راه اشهر الاناس اللي كاينين في البريه وفي العالم، عاش فقير ومات فقير. يعني راه الشهره والناس كيكون معروف راه ماشي عنده الفلوس، ولا ماشي حيت يجي بنادم كيتصور معاك راك لا راك انت واعر وصلتي. وهذه غادي نقدر نقول واحد بحال الشكل ديال النكته، انا كان ودي مشهور انا كيتصوروا معايا راه حتى القرض جامع فينا كيتصوروا معايا، على الاقل القرض كياخذ درهم انا ما كناخذش درهم. ميم شوز هو كيتصوروا معانا كيتصوروا معايا، على الاقل هو كيتصوروا معانا نسارق. فهمتيني ولا لا؟ حناش هما هو حناش يعني عادي شنو كيتصور معاك كتعجب الناس واخا يوقف عليك ما عرفتش باش واش التصوير كيخلصك عليها. لا جيست بور البليزير باش بنادم كيرضي الفضول ديالو تبارك الله عليك. كيتصور مع مول كاسكيطه كيجيو عليه لايك بزاف في فيسبوك. بيان سيغ هذا هو كاين اللي كيسول هذا هو الدرهم ديالو. فوالا 100 لايك هي 100 درهم حيتو شديتو ها هو فينا هو فينا. فوالا سي سا. ان توكا مرحبا بك معنا انكور اون فوا. اي فرانشمون انا بيرسونيلمون انا ما كنخبي حتى شي حاجه. جو ديكوفر لا بيرسون اللي ديغيير لو بيرسوناج ديال مول كاسكيط. Et ben voilà, Maghrébien est fier de l'être. Ça, c'était Houda Saad. Merci en tout cas de rester à l'écoute de Chaîne Inter. Et toujours avec Moul Kasketa, toujours avec Hicham Mansour et Dominique. En tout cas, qui nous a tahiyya من عند سي أيوب با مهاود. Donc, قال لك سلم لنا على مول كاسكيطة. Donc, سي أيوب كنحيوك من هنايا. خديجة aussi, donc, معنا. Elle a rien compris, mais ce n'est pas grave. Donc, on est là pour t'éclaircir les choses, Khadija. Et bien sûr, donc, il y a plein d'autres petits coucou اللي غنرجعوا لهم tout à l'heure. Il est tout juste 22h. غادي نرجع لعند مول كاسكيطة. فينالمون نتايا لقيتي راسك بان عندك واحد كوميم واحد لامباكت، عندك دي فان، يمكن لك تعطيهم دي ميساج، يمكن لك دوز دي ميساج اترافيغ هادشي كامل. كي كتشوف راسك سيدير واش عندك دوطخ بروجي كتشوف كيخصك شويه ديفلوبي هادشي هذا، ولا غتبقى ديما مول كاسكيطة افيك لي فيديو ديالك؟ هو بطبيعه الحال انا كنقلب باش نديفلوبي. متفق معك، واحد ما كيبغيش يطور المشروع ديالو. واحد الوقيته غادي تطلع للناس في الراس بطبيعه الحال. ديجا الا بقيتي بحال هكا شوف شي حاجه اي حاجه كتموت، يعني الروتين غيشوفوك في نفس السير نفس الهضره غادي تموت. انا دابا واخا باش كنقاد واحد السلسله ديالي اللي غتكون كوميديا غتكون في الانترنت ميسيون مزيانه زوينه خفيفه تكون شهر مرحبا بعباد الله، يعني باش غير نطوروا حتى المستوى ونحاولوا نوصلوا دي ميساج لي بلي كلير. نرضيو كلشي، نرضيو هذوك الناس اللي باغي مول كاسكيط يبقى على طبعو، ونرضيو هذوك الناس اللي باقي عندهم واحد شويه نظره خايبه على مول كاسكيط. نقول لهم فوالا ودي راه حنا راه باغي نخدموا وباغي نوصلوا ميساج، وهذا الشيء راه كنديروه ودي راه غير على قبل بنادم باش يدخل اليوتيوب ولا شي حاجه رفاهيه. حيت كيما كنقول لك لا تدخل من اليوتيوب بارتنر الفلوس، كدير الفيديوهات على قبل الفلوس وكدير الفلوس انت من لي فيديو ديالك. ولا بات لك ودي اخويا هشام فهاد اللحظه عندي الفلوس
ماشي ما كاين البارتنر بعدا ما دخل هنايا المغرب يلاه دابا شي 4 شهور ياك عاد بدا كيخلص على الليفي. وانا اقسم بالله اللي حد هذه اللحظه باقي ما واخد سنتيم هذوك ليفي. شحال تيكون عندك من فيو ان جينيرال اون موين؟ نورمالمون خاص الفيديو عندك يديباسي 200,000 تفوت 200,000. انت كتفوت 200,000 بارك غافوا ماشي غنقولوا ديما مي لا كان شي مواضيع اللي حساسه واللي ساخنه كتفوت كاع وصلت لنص مليون ما عندناش مشكل. يفوت 200,000 عاد شوف كيعطوك $3000 $3000 بزاف $300 وي بالتقدير شي 48 حتى 2500 درهم بحال هكا. نقولوا 60,000 ريال. نقولوا 60,000 ريال ماشي مشكل ولكن راه ما كتجينيش. ها هي كتبان لي ماركي في اليوتيوب راه عندي ولكن ما كتجينيش. دونك بور لانستون ما كتدخلش فلوس باللي فيديو والو زيرو درهم باش فوالا باش نجاوبوا الناس اللي كيقولوا راه كتدخل مول. لا حيت كل داكشي عوالي عليه وانا رب اسره يعني واش غادي نوكل هاد الناس ولا وليداتي ولا نقوم براسي يعني ما كاينش. يعني الحمد لله عندنا الوظيفه ديالنا خدامين هذاك الشيء راه كنديرو غير هو وداك انا ما انسيستيش على الفلوس اصلا ما كنركزش عليهم سواء جاو سواء ما جاوش بقاو في الانترنت جمونفو عليهم. ما غير بنادم هذيك النظره تبدل عليه لا راه كيدير هذا الشيء باش كيدخل الفلوس هذا راه ما كاينش فلوس الساعه ما كاينش. المهم المشروع ديالك هو سيري فيها كوميديا شي فوالا نديفلوبو البروجي ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم نطوروه باش نرضيو حتى الناس المتتبعين وكما قلت يا خويا هشام يعني باش ما يملش باش مرات تبقى تنقص الحاجه زوينه ما بقاش غادي متبع نفس الريتم. مرات تجي هنا مرات تناقش هذه المواضيع حتى نحاول ناخذ شي مواضيع اللي هي شائكه نترجمها لطريقه كوميديه اللي بنادم او ميم طو يستافد ويضحك ما يملش. سي سا هذا هو البروجي ديالي باغي ندير ان شاء الله. ان شاء الله مازال غادي نهضروا على لو بروجي ديالك. جي انكور بلان دو كيستيون. هشام منصور بيسكو il est avec nous il est 22h03 غادي نسمعوا دابا شي شويه لو نوفو سينجل و بلوتو لو بروميير سينجل ديالك باسكو دابا اول سينجل كتسجل هشام منصور اول سينجل. ولا بد ما نسولك حتى انت باسكو هضرنا على انترنت هضرنا على التلفازه هضرنا على لا سيليبريتي كلشي تيبغي يكون معروف كلشي تيبغي يكون سيليبر. انت كنتي باغي تكون معروف مول الكاسكيطه؟ لا الغرض ديالي ما كنتش باغي يكون معروف كاع داكشي جا بوحده وليتي معروف جيست بور بليزير. انا كنت باغي ندير شي حاجه غير هذيك الطاقه كنبغي نفرغها انايا في الفيديوهات يعني ماشي شي على باغي نوصل شرح ما كنتش عارف اصلا هاد الدومين كما قلت لك هشام ديال الانترنت نوبل الاولى داكشي جا بوحده فوالا اماتور لحت الفيديو ديالي استقات لي القضيه كما نقولوا بغاتك تجيك سبيبه ولا بغات تقطع السناسل بحال هكاك. لقينا الحمد لله الجمهور بنادم اللي متبعنا بزاف ديال الحوايج هذا فضل من الله الحمد لله الحمد لله. هشام منصور انت عايش بلجيكا الغناء عندك من شحال هادي في الدم عندك لي زيتود ديالك كتقرا لا ميديسين مازال كوميم با مال داني دوفون توا. كنشوفوا كاين لي كونسيبت ديال لي زيميسيون ها اكس فاكتور ها دو فويس ما عمرك ما جاتك الفكره تخمم في شي كاستينغ ديال لي زيميسيون؟ هو صراحه كنت نفكر فيهم ولكن مع كانت الدراسه انا قلت لك من الاول مع الدراسه ديالي ما كانش عندي كاع الوقت باش نمشي لشي جاتك الإيدي جاتك الفكره هضرتي مع لي بارون على هذه الفكره؟ هضرت معاهم ولكن كان الوالد قال لي جلس الارض جلس الارض بلا فويس جلس تقرا. هي صراحه كتقد تمشي عاوتاني تخسر عام ديال القرايه ديالك وتمشي هذاك سويرتي كما ينقولوا يعني واش دزتي ولا ما دزتيش انت وزهرك انت والزهر ديالك يعني ما كانش ليدي كاينه مي توجور لي زيتود هما اللي عندهم بيان سور لا بريوريتي دونك هذا هو اللي جعلك ما زعمتيش تمشي لشي كاستينغ سا بيان سور اون افي كومبري. غادي نهضروا شي شويه على هذا السينجل ديالك اول سينجل اللي سجلتي اللي سميتيه غريب براني. واش كتهضر على نفسك كتحسب راسك غريب وبراني؟ هي كنت هضرت على نفسي بصح كنت ملي كنت في بلجيكا خلاص على الغربه تنعيشوها حنايا يعني الغربه اللي ما يحس بها غير اللي غريب تما. جاتني الفكره بان نكتب انا حيت انا اللي كتبت الكلمات ديال السينجل ديالي. كنت جالس غير في الدار جالس بديت نكتبها. كانت عندي واحد الظروف وقعت شي حاجه وقعت ظروف يعني كان جالس ويجي لونفي باش يكتب هي كاين شي اليمون ضروري تكون شي القضيه سي سور. كانت عندي واحد الظروف هذاك الشيء علاش بديت كتبت السينجل ديالي بلا ما ندخلوا في التفاصيل. ظروف اونتر بارونتيز ظروف دونك ديك الظروف هي اللي جعلتك تكتب على لو تكست ديال هذه الاغنيه هذه. كتبتي لو تكست شنو هي لا فاز اللي درتي من بعد؟ كتبت الكلمات لحنتها خليتها راه عام هذه باش كتبتها وكنت خليتها يعني انا كاتب كلمات كتبت كلمات بزاف ولكن هذه ديال الغربه هي الاولى كنت بغيت نحطها لحقاش هي اللي كانت قريبه مني بزاف وكنت
كنحس بهذيك الغربه. كان عندي بزاف ديال خويتي فيها المزيوده ديالك. فوالا انت فهمتيها، المزيوده كامله خويتها. ايوا هذاك الشيء انا دابا هي خرجت ان شاء الله. نتمنى بان المستمعين تعجبهم. On va la découvrir tout de suite. Hicham Mansour, jeune, Mknessi, installé en Belgique, qui fait des études de médecine. Bien sûr, ça c'est très important, il faut le préciser. Nous livre ce premier single avec une tonalité mief le mia, maghribiya, et c'est baptisé Rebrani. Mieux programmé et écouté assez souvent. Hicham Mansour, أول خطرة كنستقبلوك غادي نرجع لك tout à l'heure parce que أول خطرة كنستقبلو سي محمد السكاكي دونك مول كاسكيطا. سي محمد السكاكي غادي نقول كوميم كيلكو بتيت كيستيون باش نتعرفوا عليك شي شويه. بلوتو اتاي ولا القهوه مول كاسكيطا؟ قهوه عندك مع القهوه شويه ماشي اتاي. لا اتاي كبرنا به هي، ولكن القهوه دابا جات بلاصتو. بالصحه يعطيك الصحه. اومليت كاشير ولا بيض بالخليع؟ لا اومليت بالكاشير. اومليت بالكاشير حريره ولا صوبه؟ لا الحريره. حريره. ها الوالده دابا كتسمع فيا الا كذباتني تعيط لي دابا الوالده هي كتصنت ليا. انا وخوتي من الناس اللي كنموتوا على الحريره، تجيبها ليا في الغدا نشربها من غير رمضان. من غير رمضان. انت ماشي من داك النوع اللي كيشرب الحريره في رمضان. لا ما تحطها ليا في الصباح مع 8 نشربها، مع 4 نشربها، مع 12 نشربها عادي. كذب عليك. حتى انا كنحماق. لا علاش الحريره غوبا كومبلي فرانشمون غوبا كومبلي فيه كل شيء اي فوالا اي سي بون. الكرافس يديروا فيها العظومه، يديروا فيها البيض. اسكت مول الكاسكيطه. هو ساكت هو. ايش هنا هذا في الحريره بداك فرانشمون. سيدي الله يعطيك الصحه والله يخليك الوالده ديالك. اللهم امين اللهم امين الله يبارك فيك. والحريره ديالها سي تري امبورطون. واش انت من النوع اللي كينعس خصو الظلام والسهات والسكات، ولا انت من النوع اللي كينعس بالتلفازه؟ الا ما كانش التلفازه شاعله والضوء شاعل ما كيدينيش نعس ولا بد. والمدام تبقى فايقه حدا راسي، حيت عزيز هي اللي بقى يضوي حدا راسي عاد النعس. والله انا ماشي داك حريم السلطان. لا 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 كيفاش نقول التلفازه دابا ياك خلاص قادر التلفازه والضوء والمدام عاد الناس ولاكم بقاو مضاربين. نوض في التلفازه حتى نوض فيها تي نوض تي راك عارف في المغرب غتلقى ديالو ضاربين عليها، اللي كيبقى الاخر هو اللي كيوضع في التلفازه. دونك نقول لها هادشي الله يسر عليك. بقى يداوي معاه، بقاو داويين كنساهيها ندور راسي في التلفازه طفي الضوء تلقاني خمرت. ما عمركم داكم منعس بجوج والتلفازه وداك الشيء بقى شاعل؟ لا جامي جامي. عمر انا عليك. ساعه مازال. شنو هي الحشره اللي كتحماق عليها؟ اللي كنبغيها؟ حشره. وهذا السؤال هذا. الحشره اللي كنحماق عليها. ميرسي مختاري الجواب ديالو، حيت حنا ما كنخبيو حتى شي حاجه بيان سور على لي زوديتور. قلت ليه شنو هو الحشره اللي ما كتحملش مول الكاسكيطه؟ قال لي مول النظر. لا معليش متبع. برافو عليك مختاري. جاوب بلاصتي صافي نسكت. جاوب بلاصتي. شنو هي الحشره اللي ما كتحملش؟ العقرب. نموت من اخويا. علاش فايت عندك شي قصه مع شي عقرب؟ لا عمرها ما متوش يعني. انا سيرتو البلاد عندنا حنايا في النواحي ديال السطات، ملي كيجي الصيف ما كنمشيش العروبيه حيت فيها العقرب. تقول لي كاين عقرب ما نعش، كتبقى بوحدك والو بقى مشوكي تبان لي شي حاجه صغيره والو هكاك من عند الله. ما فايتش حتى شي حاجه من المشكل حق الله ما عمري ما شاف في حياتي بلاش عليك اون ديريكت يعني بحال هكا عمري ما شفتها، ولكن عندي حساسيه منها بزاف. الا كان التليفون حداك وانت كتشوف فيه ملي كيصوني، واش انت من داك النوع اللي كيجاوب سور بلاص ولا كتخلي شي شويه صوني عاد كتجاوب؟ على حساب الكانه. كانوا معيط لي حتى شي واحد شي نهار كنقولوا زكا شوفوا شكون كان قوت لي زابيل زن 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 كتخليه، كنشوف فيه بريفي خليه، نمره كنعرفها خليه. كتجاوب لي كيبيبي عليك ولا لا؟ زعما كنعاود نعيط ليه؟ لا ما كتعاودش تعيط. انا ما كنتش نعرفو بقيت السميه ديالو عندي ما نعيطش ليه. كتبيبي انت؟ انا كان عندي الصولد ناقص. إلا كان الصولد ناقص ابيل موا سيل تو بلي. لا كنبدلو كنقطع. واش انت من النوع الا رد لك مول بيسري صرف زايد تقولها ليه ولا دير بحال ما كاين والو؟ زعما ندير الفلوس؟ لا هذه عمرها ما كانت ليا في حياتي. واحد مول الحانوت عمرها ما وقعت لك؟ لا 50 درهم رد لك صرف 200 درهم زعما خليت؟ لا ديجا وقع لي. وانا كنقول لك دابا واحد الحانوت عندنا هنا الا كنسمع فيه واحد السيد يقول لي باقا خوري كنوجد لي حتى هي عزيز عليا بزاف. واحد النهار عطيته 100 درهم تقديت بعدو شي مسائل ورد لي الصرف
زايد ب 75 درهم بزيد عندي الصرف. مشيت كنحسب وبيني وبين غرني الشيطان لا بلاتي غير ردها لي ولقيت الله يرحم والدي الله يرضي عليك ما رديتهاش ليه ما هي صافي الذنوب حيت نصلي وربي يسمع لينا. تخرج فيك مول الكاسكيط. راك عارف الشيطان بيني وبين تخرج فيك مول الكاسكيط. بيني وبين راسي بيني وبين شيطاني ونردها لي. ما عمرها وقعت لك؟ لا. شنو هو الديفو ديال مول الكاسكيطه؟ الديفو ديال مول الكاسكيطه كيتعصب دغيا. كتعصب دغيا. وسي محمد السكاكي حتى هو كيتعصب دغيا. هذه هي النقطه ديال الالتقاء اللي عندنا هنا فين. انا الحاجه اللي بغيتها تقطع خاصها تقطع دغيا. كتزرب دغيا واحد السيد راه معايا يقول لي حميد غير ملي كنبغي ابلودي الفيديو كنبدا نقول ليه لا بيبلي لوح لا كنتعصب كنبغي الحاجه اللي بغيت هذيك الساعه تقضي هذيك الساعه. وحميد راه كيصورنا دابا. تبارك الله. شكرا حميد وكنشوف لك الحاجه. حميد قبل ما نساليو سير بوستي داك الشيء. فوالا انت وصلتي لي. واش مول الكاسكيطه من النوع اللي كيتزنق؟ اييه كان شي حاجه فيها شي كطيح في شي لحظه ولا شي حاجه كتحشم كنزنق. كتزنق بالحشومه ولا كتزنق الا شي واحد عيب عليك ولا شي حاجه؟ لا بالحشومه بالحياه بطبيعه الحال. حيت اللي كيتزنق بالحشومه كاين اللي كيتزنق ملي كيتنيرفا. لا تنيرفيت انا ما كنتزنقش مي في الحياه ولا شي حاجه سمعتها كان وجهي كيحمار. مال لك عايش بالعكس كيعيش كيتلاقاو لي حجباني هنا. اخر كيستيون واش مول الكاسكيطه من النوع اللي كيتيق بالكذبه البيضاء؟ الكذبه اللي ما احترش كنكذبوا باش ما نجرحوش شي واحد ولا باش ما نديرونجيوش شي واحد كنسميوها الكذبه البيضاء المونسونج بلون. واش انت من النوع اللي كيستعمل الكذبه البيضاء؟ بطبيعه الحال بعض الحالات. هو كيقول لك واحد المثل حبل الكذب قصير مهما طال ولكن بعض الحوايج كيف ما كتجرحش شي واحد تقول ليه ودير لا راه ما غاديش نجي عندك او دير لا ما مساليش راه هذه كتحاول تيفيتيك تكون في شي وضعيه ماشي تلهي ما مسموحش داك الشيء عنده. يعني كذبه بيضاء خفيفه راه كنا كنكذبوا. اخر خطره كذب شي كذبه بيضاء منصور كان كيغني الغنيوه هذه داكوغ بحال حشمان تغنيها نو با دو تو. ان توكا مرحبا بك معنا encore une fois هشام منصور et toujours avec مول كاسكيطه سي محمد السكاكي de son vrai nom et prénom et aussi Dominique. Ça va Dominique? Ça va. Dominique, crois-moi qu'on t'a pas oublié, Dominique. On t'a pas oublié parce que moi je te cache rien du tout, je cache rien aux auditeurs. On va parler de quelqu'un, on va parler de quelqu'une pour être précis. Donc moi je m'étais juré et instauré comme principe de ne jamais en parler en fait. Et d'ailleurs même ce soir on va pas citer son nom, même si tout le monde sait de qui on parle, parce que Mol Casqueta a déjà fait le buzz avec sa fameuse vidéo puisqu'il t'a interviewé et c'était la première fois. Mol Casqueta كنعرفوك حنايا كدير لي فيديو انت ويب كاركتير بيرسوناج معروف كتعطي لي زيدي ديالك كتعطي لافي ديالك. اش داك لشي انترفيو وعلاش مشيتي دير الانترفيو لسي دومينيك؟ دونك الانترفيو اللي درت انا مع دومينيك هو جاتني واحد الحاله خاصه. بطبيعه الحال دومينيك راه ديجا درت عليه الفيديو الناس عرفوا كامل اش كندوي وعلاش غادي ندوي دابا حيت بلا ما ندخلوا الاسماء ذكرت الاسماء هذاك السميه اصلا جمونفو عليها مابقاوش نذكروها حيت بلا اللي كيعرفها راه غادي عارفها واللي ما كيعرفهاش غادي يقلب عليها وغادي نوليو حتى ديك بنادم بزاف ديال الحوايج. حاله خاصه هاد دومينيك هو انسان فرنسي جا تزوج هنايا بهذيك السيده اللي كدير هذوك الفيديوهات تزوج بواحد السيده اللي سوا ديزون بغات تقول لنا بانها فنانه وكتغني وداك الشيء وهذا. لا ماشي فنانه وكتغني اونتر بارونتيز ماشي فنانه شي اللي كيدير باش الانترنت بغات تبين لينا بغات تقول لنا بانها كتغني بغات تبين بانها راها فنانه وهي لا صله لها بالفن ولا شي علاقه راه كلشي عارف وكلشي كيحكم عليها. دونك انا شديت هذه الحاله حيت انا كدرت عليها الفيديو الاخراني شفت كيف غادي يصال شي 4 ديال لي زيبيزود صافي. الاخراني ملي شفت الانترفيو ديالها دارت مع واحد الراديو المسائل صافي قلت ستوب. عرفت الكارير ديال السيده كيدير ما كاينلاش غادي نبقى نضيع في الحجره معاها. دونك ملي جاتني هذه الحاله الخاصه وتلاقينا والمسائل وشرح لي اللي عنده بقى فيا الحال. حتى من ذاك المنظور السيد جاي من فرنسا باش انفيستينا في البلاد يعني باش يدير مشاريع يعني ماشيش باش يتفلى فوالا اكزاكتومون رجع وبغى يعاود كل شيء من زيرو هنا في المغرب باع كل شيء 25 عام كما قال لي هو وهذاك الشيء جيتي فيه بالوراق عنده المسائل وقال لي وانا خدام في لا فرنسا وبيديا وكنجمع وكيجمع فليس خدام ميكانيك كيجمع فليس. قال لي وجيت للمغرب هنا وعجبني الحال وقررت نستقر فيه. لا بغى يستقر في المغرب خاصو يتزوج فلقى هذيك السيده تزوج بها قالت لي ودي انا غنعطيك لي غولاسيون غنديروا لي بروجي غنعرفك على الناس والمسائل انا راه كنغني ستار وبطبيعه الحال ما كيعرفش العربيه. ملي كيشوف هذوك الفيديو المسائل كيقولوا زكا هذا هو الغنى واقيلا ديال المغاربه.
هذا هو الفن، هذه هي الستار ديال المغاربه، تاق بهذا المعنى هذا. ما كيعرفش الفيديو الاولاني، الفيديو الثاني بدا كيقول لا رانا كنشوف فيديوهات في الانترنت ومن المغاربه ما كيغنيوش بحالك. هي قالت لي لا انا ستار بعد مني، وخدا هو الفيلا بالسميه ديالو، هو في مراكش. في مراكش خدا الفيلا بالسميه ديالو هو، وهو اللي جهزها، هو اللي بناها. مولا دابا حاليا مطرود منها، ولا واخد سمعه خايبه على المغرب، ولا هو راجلها. حيت داك السيده كتقول لك هذاك السيد دومينيك ماشي هو كاع راجلي، ماشي هو راجلي. دابا انا تنرجع عندي فاش قال لي انا راجل، قلت له ودي لا وريني الاوراق اكزاكتومون، والدوسي ها هو كامل عندنا هنا، ونشوفو ورقه بورقه نوري لك، حيت اوراق مزورين باينين ودار بصح راهم باينين بالباسبور ديالو بالمسائل ديالو. ملي قالت لك ودي ماشي راجل راه هو كاين معايا هنا. جوستومون حتى هذا سي ان ديتاي تري تري امبورطون بالنسبه للناس حتى اللي تيتصنتوا علينا. راه اون فيريفي كوميم شكون اللي معنا ومع من جالسين وهذا الشيء واش بصح ولا لا. ويفو دير كوسي كنتو في الصباح بجوجكم دومينيك مول كاسكيطا سي محمد السكاكي عند فوالا دونك صاحبي اوسي الكونفرير دونك مومو كنتو معاه في الصباح دونك حتى هما لا ميم شوز ايزون فيريفيي وحتى هما شافوا الاوراق. سي نورمال هادشي باش نفهموا الناس اللي كيتصنتوا علينا. حيت راديو بعدا ما غتقول ليش شي هضره، يعني ماشي غتقول لي غير هكاك عفويه، حيت انا كيما كتدخل الراديو نورمالمون خصك تبريزونتي راسك، راه ماشي تا سميتك فلان وتقول سميتي فرت لهنا، لا سورتو دار البري خصك هو انا اذا درني اخويا هشام. علاش انا خديت من واحد المنظور هذاك السيد درت مع واحد الانترفيو، هذاك الانترفيو درتو معاه بواحد الطريقه بديهيه، مي با كان داك الفرونسي شويه ناقص، مي هذاك الفرونسي ديال مول كاسكيطا ديال داك الانسان اللي ما قاريش. علاش انت بالعاني درتي داك الفرونسي باش اللي قاري فرونسي راه غادي يفهم، واللي ما قاريش او ميم طون غادي يفهم، وما يجيش الملل، حيت الفيديو طويل فيه 11 دقيقه، واول مره كندير فيديو فيه 11 دقيقه باش بنادم ما يملش، يبقى هذاك شويه الضحك او ميم طون كيعرف لي ديتاي على داك الشيء اللي كاين. مادام السيد هنا جاي المغرب باش ينفيستي، باش يحط المشاريع ديالو، باش يعيش مع واحد العشره ديال الاسر اللي في مراكش، غادا تجي وحده غنقول ماشي غتنصب عليه، غدي ليه رزقو بالحيله ديالو، هذاك ماشي غنقول ذكاء مهم ما عرفتش غادي نسميه تحرميات اون فات فوالا تحرميات اون فات تقول لك لا هذاك ماشي راجلي، وانا وديك وكانت ودي الضروره ما نبغيوش هذاك نباتو تسجيل صوتي. كانت عيطت لي وقالت لي ودي لا انا هذاك السيد جابوا لي الله بهذا المعنى، جابوا لي الله حتى البنيديه خصني نصب عليه، انا جاب لي الله اللي يعطيني 5000 درهم 10000 درهم انت مالك سوقك، حيت هذا ولا قضيه من ولات عادي ولات راي عام. يعني كيما هذه الحاله راها كاينه وبانت هنايا وجعت مول كاسكيطا، فحالات كاينين بزاف في مراكش المدن السياحيه، الناس اللي كيجيو هنا كيبغيو يستثمروا فلوسهم، اللي كيبغيو ينميو هاد البلاد كيتلاقاو مع هاد الناس. Justement, نمشي عند Dominique, mon casquetta, parce que Dominique, je te raconte rapidement, je te fais un petit résumé de ce que vient de nous dire Casquetteman. En fait, il nous racontait ce qui t'arrive, voilà, ton histoire. Donc avec cette personne qu'on va pas nommer bien évidemment et que tu connais très très bien, c'est quelqu'un donc que tu as rencontré ici même. Au Maroc, en fait. Oui, c'est même au Maroc. J'aimerais bien que tu racontes, et surtout aux auditeurs de Chaîne Inter, à tous les Marocains qui nous écoutent, comment s'est passée cette rencontre et ce que tu vis, ce qui t'est arrivé, en fait, cette arnaque que tu as subie. Eh bien, j'ai... Marrakech, Dominique, en vacances, qui rencontre cette personne. Voilà, en vacances, je suis venu plusieurs fois en vacances à Marrakech, et j'ai rencontré cette personne. Et ben, en fil en aiguille, voilà, ça fait plusieurs années que je la connais. Quand tu dis plusieurs années, à peu près combien de... 2 ans et demi. Ça fait 2 ans et demi. Ouais. Et ben, à la fin, on décide de se marier. Hein. Après une rencontre, une relation, ça aboutit au mariage. C'était pour toi la suite logique? Ben, bien sûr, pour tous les deux, puisque on est deux. Hein. Et ben à la fin après le mariage, ben c'est une autre personne. C'est une personne qui ignore son mari, si je puis dire. Mais quand on parle de mariage, juste, voilà, j'essaie un petit peu de tout expliquer, tout éclaircir aux Marocains qui nous écoutent. Tu t'es marié donc ici au Maroc? Oui, ici au Maroc, oui. Voilà, donc tu as dû voilà te convertir à l'islam. Je me suis converti à l'islam. De nom oui. Et tout ça, donc tout ça. C'est-à-dire que tu as fait un mariage bonne et due forme. Ici au Maroc, avec une Marocaine musulmane. Voilà, tout donc, à fait. Il s'est converti. Et si j'ai bien compris, donc juste après le mariage, quand tu dis juste après, c'est-à-dire quelques jours, quelques semaines, quelques mois. Ben quelques mois après le mariage, ça. Tu ne reconnaissais plus la personne. Voilà, tout à fait. Et elle m'a même délaissé, même parti pendant 2 mois et demi en Turquie.
Je pense que c'est-à-dire, elle est partie 2 mois et demi en Turquie et t'a laissé tout seul à Marrakech. Oui. 2 mois et demi, elle est partie 2 mois et demi en Turquie. Alors. Tu as réagi comment? Comment tu as réagi? Ben, comment on réagit quand on a une personne, qu'on se marie et qui vous délaisse, qui vous ignore, je pense que tout être humain réagit comme j'ai réagi. C'est-à-dire? Ben, qui décide d'arrêter annuler le mariage. Ben, annuler le mariage, oui. Tout simplement. Bien sûr. Elle t'a donné des explications, 2 mois et demi quand même en Turquie. Non, pas du tout. Elle m'a téléphoné pour X raisons. Et voilà quoi. Je estime que pour X raisons, on n'en est plus à ce stade, Dominique. J'imagine que elle a dû parler d'argent. Voilà, tout à fait. Voilà, on n'en est plus à ce détail près, parce que tout tourne autour de ça, justement, de l'argent. Parce qu'il faut dire les choses comme elles sont. Tu t'es fait arnaquer, Dominique. Absolument. Tu t'es fait arnaquer sur une grosse somme d'argent. Oui. Il faut le dire, parce que c'est ça en fait le but. Oui. Et tu as acheté une maison. J'ai acheté une maison, oui. Tu payes des traites. Oui, je paye en des France. traites. Oui, en Équivalent de 1300 €. Oui. Parce on s'est entretenu l'après-midi, donc il m'a bien expliqué. Donc elle m'a fait عنده دار شاريها في مراكش واخد كريدي في فرنسا تيخلص عليه 1300 € في الشهر. باش 15,000 درهم مغربيه. Voilà, mais le hic, c'est que, Dominique, le titre, en fait, foncier de votre villa. De deux villas. Il est au nom des deux. Des deux. Bah, bien sûr, puisque. Grosse boulette. Exactement. Donc, mais quand on partage la vie commune, c'est partagé. Pour toi, c'était évident. Bah, bien sûr. Est-ce qu'elle t'a aussi mis, comme on dit, couteau sous la gorge? Elle t'a petit peu fait un forcing, peu de forcing, du zèle, et puis voilà quoi. Après, c'est une boulette, faut assumer et puis il faut essayer de rebondir. Qu'est-ce que tu es en train de faire? Qu'est-ce que tu comptes faire justement pour y remédier? Bah, me défendre. Déjà, je fais le pas de contacter Mukasqueta pour donner un pour vous aider, bien sûr. Non, mais c'est ça, parce que grâce à Mukasqueta, voilà, je pense qu'on ne doit pas. Pas mal de personnes. Je peux pas rester les bras croisés, parce que j'estime que je suis pas le seul dans ce contexte, mais vu la tournure que ça prend, je peux pas rester sans rien dire. وانا كنهضر انا وياه يعني كون كان هذا السيد انا غادي نشوف فيه غير غرام ديال العيب لكن هذيك السيده كدعي عليه نقول لها حبس لا غيزون هذا السيد راه فيه وفيه السيد كيكون تيجي هنا للمغرب صافي 2 موا كيلي وي تشامي ملوي ان ابارتمون علاش حيت اخرى هداتو هادشي راه كان على بزاف صوت المسائل قالت لي الا جيتي هنا لمراكش نقتلك راه هادشي حيت هو ما يقولوش داكشي علاش هادشي هو اللي خص نعرفو فوالا قالت لي ودي الا جيتي غادي نقتلك وهذا الشيء قلت لك راه عندي تسجيل الصوت والمسائل انا فاش هذاك لوكا كيقول سيت اترونجي حنا مازال حنا المغاربه كنعرفوا بعضياتنا اللي كيقول لك كيدير راه ما كيديرش مي هو قال لك ودي كنخاف انا كندخل للدار كنلقى مريحين معها شي ناس مهرسين ليه الدفاف وعنده هادشي بالتصاور وبالمسائل ما نقدرش نعيش مادام السيد هربان من مراكش وجاي حتى لسطات ومريح دابا شهرين وكاري ابارتومون بالشيء الفلاني في سطات مفرشوا المسائل ومخلي الفيل اللي شراه هو من رزقه دونك راه كاين شي حاجه على الطريطه ديال 15000 هو كيخلص الطريطه ولا هربان من دارو ولا مهدد ودابا هو في المحاكم بجده دونك هذه راه ماشي على الحال الواحد باغي يستثمر هنايا في البلاد جاي بوراقيه جاي باغي يحيد لنا ما غنقولش غادي يمسح لنا الفقر مي راه غادي نقود شي ناس غير درنا مشروع خدم عائلات غير ودي السيد لما سالش ليه الله يدي غير ايما زوينه حنا علينا في برا الا مشى لفرنسا ويقول لهم لا المغاربه راه مزيانين راه الله يعمرها دار وسيرت حنا الحمد لله راك عارف دابا ليماج اللي عندنا حنا ديال المغاربه راه ما حدا غادي يكتهبط لتحت علاش لا قبال هادشي حنا بحال هاد الناس نورمالمون خصهم يكون عندهم
جا المغرب علاش بغيت انفيستي فوالا ويكون تما دي بواط كومونيكاسيون جو سي با سميتهم ويتناقشوا مع البروجي ويوريو الناس des agences باش يكونسيو les investisseurs كاينين il y a même un département du ministère du commerce extérieur et de l'industrie le but dialogue l'objectif dialogue justement c'est de conseiller les investisseurs donc étrangers ici au Maroc mais Dominique a été aveuglé en fait j'ai l'impression tu as été aveuglé l'amour des fois bon ça c'est ça et ce qui était en train d'expliquer Casquetteman en fait c'est par rapport au fait que tu te sois installé depuis 2 mois sur la ville de Stade, que tu aies loué un appartement alors que tu as une villa mais tu as été menacé en fait tout simplement oui. Il faut dire les choses comme elles sont. Donc, tu as été menacé par la personne. Elle m'a manipulé, quoi, si on peut dire. Et t'as manipulé. Il paraît que il y a même du monde à la maison. يعني باش نستقر في المغرب خاصو نتزوج بكري بيك باغي نبني حياتي وباغي ندير مشاريع هنا اللي انا غادي نستثمر منهم وناكل منهم طرف ديال الخبز بهذا المعنى هذا. قال لك انا ملي جيت المغرب دابا وانا كنخرج بالفلوس كنخرج بلا ما كندخل. قال لك اش غادي نستافد؟ ها هو ودابا ولا كيتفاوض عليها في المحاكم وشوف واش غادي يديها ولا ما غاديش يديها وإلا داها غيدي لا مواتي ديالها وغيولي هي ساكنه الفوق لا هو الفوق والتحت عارفين المغاربه. Dominique, est-ce que c'est toi qui as financé les vidéoclips, la musique, les chansons, on peut appeler ça des chansons quoi. Oui, oui. J'ai financé son album. Album, c'est un peu trop dire. Un peu tu nous insultes. donc, les chansons qu'elle a fait. Donc c'est toi qui as tout financé en fait. Qui a financé. Et voilà donc Dominique, si tu devais dire quelques mots à cette personne en particulier, imagine qu'elle soit en train de t'écouter. Qu'est-ce que tu pourrais lui dire, Dominique? Qu'est-ce que je peux lui dire? Je sais pas, je n'arrive pas à trouver les mots pour lui dire ce que je ressens, parce que j'estime que voilà quoi, c'est non, il y a. Tu serais prêt à tout à effacer l'ardoise? Tu serais prêt à repartir depuis le début? À repartir depuis le début, je pense pas, parce que dans des conditions comme ça, non, c'est pas possible. C'est pas possible. Après, bon, faut pas s'arrêter sur cet échec. Faut voir l'avenir. Je suis venu ici au Maroc pour investir. Alors, c'est pas ça qui va m'empêcher de continuer mon objectif. Après, voilà, l'investissement sera un peu reporté. Mais voilà, faut voir l'avenir et puis aller de l'avant. Faire Voilà, merci en tout cas. Ça se termine bien et puis. Je te remercie énormément, Dominique Richard, voilà donc d'avoir partagé tout ça avec nous, de nous avoir fait confiance. Je te remercie énormément. Je sais que ça fait du mal d'en parler déjà. Bien parce sûr. que je vois là, voilà donc et je te comprends et vraiment, voilà, franchement, tout simplement, parce que voilà, non mais attends, c'est quelqu'un qui a tout laissé derrière lui pour repartir à zéro au Maroc et tu vois le résultat. Voilà. C'est normal et c'est normal qu'il garde le sourire. Moi je te dis franchement chapeau, bravo. Parce que il faut avoir des nerfs d'acier pour encaisser tout ça et aller de l'avant. En tout cas, voilà. Donc je te souhaite que du bonheur et que l'avenir soit meilleur. On va revenir, on va laisser un petit peu souffler un petit coup et on revient sur chaîne Inter. Il est 22h45. Voici la Redouane Team Morocco qu'on va écouter toujours avec Moul Casquetta et toujours avec Hicham Mansour. Mais bien sûr, il y a la page. Juste, je rappelle, donc comme il y a énormément de messages que même ma tablette 3G plante, franchement. Mais c'est vrai. Donc, voilà. Donc, il y a quand même donc quelques petites questions pour Dominique. En fait, il y a un auditeur qui aimerait savoir en fait comment tu as rencontré la fameuse voilà donc chanteuse. Comment tu l'as rencontrée? Voilà. Donc, j'essaie de faire mon maximum. Dominique, c'était donc pendant les vacances? Pendant les vacances, oui. Quand je suis venu en vacances à Marrakech. Voilà, donc et c'est là donc où va commencer cette belle histoire. Cette belle histoire d'amour, mais qui finit malheureusement dans un état, si je peux dire, triste.
triste. D'accord, ok. Très bien. Autre question à laquelle on a déjà répondu, Mohamed Belfarrache. J'ai une question à Moul Casqueta. Combien il gagne de ses vidéos? Donc il gagne rien du tout. Voilà, exactement. Donc je sais très. Donc voilà. Donc voilà, on a compris. Mais maintenant, donc Dominique, donc la phase maintenant, c'est l'annulation du mariage. Donc c'est sur ça que tu es voilà, au niveau juridique et tout ça. C'est juridique, oui, parce que moi j'estime qu'un mariage comme celui-là, c'est pas un mariage. C'est un mariage blanc, comme on dit. C'est un mariage pour l'argent, c'est tout. C'est un mariage intéressé. Voilà. Manipulé. Et... Tu t'en es pas rendu compte? Ça t'a pas effleuré l'esprit au début, quand tu as rencontré cette personne? Il paraît même qu'il y a une histoire de maman dans l'affaire et tout ça. Oui, donc... mais bon, voilà, faut accepter la personne comme elle est. Après, c'est une manipulatrice. Voilà, on peut pas... Je pense que je suis pas le seul à être tombé dans le piège. Il y en aura encore d'autres. Ben, j'espère pas, justement, c'est pour ça que Moul Casqueta a voulu mettre le projecteur sur cette affaire. C'est pour qu'il n'y ait pas quand même d'autres arnaques qui donnent une mauvaise image de notre pays, le Maroc. Ben oui, c'est malheureux, mais c'est comme ça, quoi. C'est juste une question. Et ses parents, ils disent quoi? Ben, ses parents, il n'y a que sa maman, parce que son père est décédé. Après, sa mère, voilà, elle la soutient. Voilà. Moi, on peut pas, quand vous avez une famille comme ça, c'est pas possible de vivre avec. Je suis désolé de dire ça, mais voilà, c'est. La TFA, grand salut à Moul Casqueta, et voilà, donc quelqu'un qui m'a على داكشي اللي كدير. Voilà, surtout على داكشي هذيك السيده. Donc quelqu'un كمل. Donc الناس راه كيشجعوك غير Moul Casqueta. Et donc voilà, donc ça c'est une bonne question de la part de Hicham Mansour. Voilà, donc c'est vrai. C'est vrai que c'est une bonne question, et les parents, malheureusement, la mère, donc elle est concernée. Donc, voilà, c'est ça. Même quand elle est pas là, il y a sa maman qui prend le relais. Elle s'installe à la maison. Oui, tout à fait. T'as essayé de rentrer dans ta villa, dans ta maison. Oui, elle est rentrée dans ma maison. Et toi aussi, donc tu as essayé d'aller t'installer, de revenir, de rentrer chez toi. On t'a pas laissé rentrer chez toi? Ah ben, on m'a laissé rentrer, mais bon. Après, quand vous savez que sa mère vient de temps en temps à la maison, que c'est pas vivable. C'est difficile à vivre avec une personne, avec des gens qui viennent de temps en temps à la maison. Vous avez beau faire ce qu'il faut, mais voilà, ça revient tout le temps. Tu en as à la casquette. Et voilà. Tu te sens pas chez toi, en fait. Pas du tout. C'est ça, c'est le sentiment. C'est pour ça, c'est ce qui t'a poussé donc à aller voir Moul Casqueta et t'installer carrément à Stats. Ben, de changer d'air déjà. Tout simplement. Moul Casqueta, تتبع مازال هذا الفيلم ولا غادي تسالي معاه؟ لا مازال خويا هشام. الحلقه الاخرى اللي مسميها انايا ديال الحقيقه هذه، يعني ماشي بنادم يظن هذاك الظن ودي كيما كيقول لك لا وشتي قلبتي عليها وبغيتي باش ناباكي. حتى انا الفيديو الاخراني كلا صافي عرفت العقليه ديالك، عرفت كيف هذا. انا باش نقولوا دوسي بحال هذه الحاله هذه خص بنادم يعرف، حنا فين عايشين. بنادم ملي كيجي بحال هكا راكشي لو كديرو هو ماشي غير علم. انا ملي كيقلب هذا السيد انا اللي لقيت فيه، هو جاي ما عنده لا عائله لا والو، ومريحنا في المغرب كيقلب غير على شي عائله اللي بحالو، باغي يضحك حتى هو، باغي يعيش حياه زوجيه. هو جا المغرب باش يعاود حياته من زيرو، يعني بغا يستثمر ويدير شي حياه يعني نفس بارتير à zéro. سلم يعني جا هنا سلم. Oui, recommencer ta vie au Maroc, en fait. Changer de vie. Et tu es dans le secteur. Je suis dans le secteur de mécanique. Voilà. Oui. C'est ça. Mécanique, plus précisément poids lourd. Dans le poids lourd, dans les camions. Et il y a de la demande. C'est ce que j'ai fait pendant 25 ans en France. Eh ben voilà. Eh ben no comment. Franchement no comment. Voilà. Donc à bon entendeur, salut. Vous voyez pourquoi on a tenu à les avoir tous les deux, Moul Casqueta et Dominique. Contrairement à la Douknas, les canaux Bléchia, ils nous ont bombardé sur la page Facebook. Les canaux Ralten, ce n'était pas du tout ça. On ne le fera jamais, la promotion de n'importe quoi et de n'importe qui. Ça,
je ne l'admettrai jamais. C'est un de nos principes et il fallait quand même mettre le projecteur et donner cet exemple parce que ماشي كاملين بحال هكا وماشي كاع بنات المغرب بحال هكا. C'était ça le message اللي بغينا ندوزو, pas pour que Dominique ait cette idée donc et voilà donc et soit dégoûté. Voilà, par les Marocaines et par le Maroc. Comment on n'est pas comme ça, Dominique? Merci. Tu es tombé sur un mauvais poisson. Je te jure, franchement, on n'est pas comme ça. En tout cas, il y a plein de petits messages qui font plaisir. Donc, Touda qui dit merci beaucoup, passe un grand salut. À Moul Casqueta, on l'adore. Et c'est la première fois que j'entends votre chaîne grâce à Moul Casqueta. Je suis ravi. C'est bien. C'est bien. Merci Moul Casqueta. Ça, c'était Touda, Karim, Rimo aussi, Kulchi qui يحييك قال لك مول الكاسكيطه انت راك درتي شي حوايج بزاف ما كانش يقدر يديرهم حتى واحد فوالا تبارك الله عليك ما عندي ما يتسالك وتحيه من عندي انا خاصه هذا سي كريم ريمو pour مول الكاسكيطه et voilà et il y a plein de messages pour Dominique aussi mais je vais pas m'amuser à les lire tous mais en tout cas ils sont avec toi, tu les as touchés Dominique, tu les as touchés et c'est pour ça que je t'ai dit parce que ce qui énerve et ce qui met donc les auditeurs de chaîne Inter actuellement, ce qui les met sur les nerfs, c'est justement que tu aies cette idée, que tu généralises. Ben après c'est difficile quand même de rebondir après une mais on n'est pas comme ça Dominique. Eh ben j'espère. Crois-moi qu'on n'est pas comme ça. Moi non plus, et je te comprends et je te comprends. C'est tout à fait normal que tu sois dégoûté et je te comprends tout à fait. Mais voilà, j'espère que ça ira beaucoup mieux. On tâchera de rester en contact. Et avec Moul Casqueta نقول لك دابا انا غنوصيك مول كاسكيطه تهلا لنا في دومينيك الله يخليك avec plaisir سولو واش غادي يقول لك واش c'est moi maintenant qui lui dis de prendre soin de toi franchement prends soin de lui تهلا فيه plaisir هذا واجب لك انت راك بديتي قبل ما نقولوها لك انا فهمتي شوف انا جيت انا ودي نقول ودي حنا المغاربه كيفاش دايرين راك جيتي لقيتي ناس اللي غادي يوقفوا معاك راه كيمشي راه حنا ولينا مرحبا عائله لدرجه ولات كنجي المدام عندي البنيه كنضحكوا معاه نلعبوا معاه كنريحوا معاه اونصوبل في الدار كندي عند صحابي كنريحوا شويه في الصناك كنعمروا اتاي ونقول دير المغرب راه ماشي بحال هكا. Voilà, tu as trouvé une petite famille déjà avec Moul Casqueta. Et je remercie beaucoup. Bien sûr. Avec plaisir الله يودي فهمتيني. Moi je vous applaudis tous les deux franchement parce que ça touche hein, franchement ça touche. Il nous reste il ne reste rien du tout en fait. Franchement, c'est passé super vite. Je remercie énormément c'est Mohamed Moul Casqueta d'avoir accepté notre invitation. كنشكرك بزاف. شي شويه تهضرنا شويه في الدريات تهضرنا في الدريات كون معاهم ان بو جونتي مي فريمون دونك كمل اي جي اد باش نشوف لي بروجي جداد ديال مول الكاسكيطه اسافوار قبيله باش قلتي لنا دونك عندك اون ويب سيري ان شاء الله يكون فيها شويه ديال الكوميك اي فوالا دونك كنتمنى لك التوفيق كنتمنى لك بيان سور بوكو دو بونور مع لا بتيت فامي ديالك المدام والبنيته ديالك والخدمه ديالك باسكو مول الكاسكيطه راه عنده خدمته خدام اي فوالا دونك مي il joue le personnage donc sur internet. Dominique, je te laisse un petit mot mon ami. Oui, ben moi je remercie tous les gens qui m'ont soutenu et qui me soutiennent encore aujourd'hui, particulièrement ceux de mon quartier. Voilà, ils se connaîtront. Eh ben voilà, ils se reconnaissent. Merci en beaucoup. tout cas, je te remercie Dominique et voilà, on garde le contact, on va pas te perdre de vue. Crois-moi. Quand je connais aussi Hicham Mansour, merci d'avoir choisi Chaîne Inter et je remercie Mohamed Belmoumen de t'avoir présenté à moi parce que Mohamed Belmoumen vieille connaissance et d'ailleurs qu'on retrouve dans Dimajeune le vendredi à l'occasion de la Saint-Valentin et je n'en dirai pas plus. on va garder ce secret. Merci Hicham. نشكره بزاف تا هو يعني صديق ديالي فوالا وتشكرك بزاف وحتى هو باغي لك تمشي. On va finir donc les quelques minutes qui nous restent avec le single de Hicham donc voilà donc اللي كيهضر على الغربة وهو فيه المزيودة ديالو. En tout cas on aura le plaisir de l'écouter encore et encore sur Chaîne Inter et sur l'Ida Al-Wataniya. Je remercie le Mokhtar à la technique, Leila Aziz à la réalisation, Dominique, Richard, Moul Casqueta et aussi Hicham Mansour. شكرا هشام. في العناوين صاحب الجلالة الملك محمد